السلام عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم في قناتكم تيفا بيوتي. في هذا الفيديو إن شاء الله سأقدم لكم وصفة لعلاج السعال والسعال الحاد، وخاصة لمرضى الروب، ستساعدهم كثيرا بإذن الله. هي عبارة عن مشروب طبيعي بمكونات متواجدة في كل بيت. نبدأ إن شاء الله إلى التعرف على مكونات هذه الوصفة. المكون الأول سوف نحتاج هنا إلى الكرافس. فالكرافس يحتوي على العديد من المواد الغذائية اللازمة لصحة جسم الإنسان وسلامته، ومن هذه المواد الألياف وبعض الفيتامينات كفيتامين سي، والمعادن كالكالسيوم والمغنيسيوم والحديد. وله عدة فوائد، فهو يقوي الجهاز المناعة ويحافظ الجسم من البرودة، وأيضا يساعد على حد من كل الالتهابات ومنها الربو. والمكون الثاني لدينا هنا الحامض أو القارص، فهو جد ممتاز ويعتبر مضادا لجميع الالتهابات. والمكون الثالث الذي سوف نحتاج هنا العسل. العسل يجب أن يكون طبيعي غير مغشوش. نمر إن شاء الله إلى كيفية تحضير الوصفة. سوف تأخذون الكرافس وتقومون بغسله جيدا، وبعد ذلك يقطع ونضعه في كأس، ثم تضيفون إليه ماء مغلي وتقومون بتغطية الكأس إلى أن يدفأ. بعد أن يدفأ الماء تضيفون إليه 3 قطرات من الحامض وملعقة كبيرة من العسل. كما قلت لكم أصدقائي، يجب أن يكون العسل حر غير مغشوش. فسوف تحصلون على هذا المحلول. طريقة أخذ هذه الوصفة: تأخذونه قبل النوم، فهو جد ممتاز لعلاج السعال والسعال الحاد، وخاصة لأصحاب الربو. وفي الأخير أصدقائي، أتمنى أن تقوموا بتجربة هذه الوصفة، فهي مجربة وناجحة 100%. ولا تنسوا الضغط على زر الإعجاب تشجيعا لنا، ومشاركة الوصفة مع الأصدقاء والأحباب لكي تعم الفائدة على الجميع. وشكرا على متابعتكم لقناتكم تيفا بيوتي. مع السلامة.